إخواني أخواتي متابعي قناة عالم رشيد تزيل البناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا أينما كنتم. الإخوان والأخوات المتابعين الأعزاء الأوفياء، إن شاء الله اليوم غنشارك معكم هذا الفيديو يعني وأنا تعبان ومقلق ومعصب. في الحقيقة ما كنتش غادي نصور هذا الفيديو، ولكن اضطريت وضروري خصني نصور هذا الفيديو وخصني نتكلم عليه، لأنني أنا اليوم راه تكرفصت وتعذبت أنا والوليدات ديالي، يعني ما خصنيش نسكت على هذا الفيديو، خصني ضروري نتكلم عليه وغادي نحكي لكم ونعاود لكم المعاناة ديالي اللي عشتها. الإخوان والأخوات، أنا قطعت 1400 كيلومتر، جيت من الصحراء المغربية حتى الإقليم تازة، يعني جيت معزز مكرم، كان سفر مريح، transport مريح، طريق ممتازة، الجودة ديال الطريق ممتازة، الإمكانيات موجودة، كلشي موجود الحمد لله. جيت أنا وليداتي 1400 كيلومتر ما حسيتش بها، يعني مرتاح، ما خصني والو، وليداتي ما تعذبوش، أنا ما تعذبش. ولكن الإخوان والأخوات، مني لحقت الإقليم تازة وبالضبط جامعة أحد المسيلة، جامعة أحد المسيلة، كنسطر على هاد الجامعة هادي وكنعاود نكررها، جامعة أحد المسيلة. الإخوان والأخوات، لحقت الجامعة أحد المسيلة مع 9 ديال الصباح، كان خصني نمشي لدوار كاف مالو. دوار كاف مالو كيبعد على جامعة أحد المسيلة ب6 كيلومتر فقط، يعني 6 كيلومتر ما بعيداش. الإخوان، لحقت مع 9 ديال الصباح لهذا ال centre هذا، هذا ال village ديال جامعة أحد المسيلة. بقيت كنقلب على transport اللي غيديني لدوار كاف مالو، حتى واحد ما بغى يديني. علاش؟ ماشي انه ال transport ما كاينش، بالعكس ال transport موجود، ال transport موجود على الجهة اللي بغيتي موجود. ولكن الاخوان والاخوات، المشكل فين كاين؟ المشكل هو انه هاد ال piste، هاد الطريق اللي كدير دوار كاف مالو ما كيبغيوش يمشيو ليها صحاب ال transport، ومن حقهم ما يمشيوش، لان الحالة ديال هاد الطريق في واحد الحالة يرثى لها. بكل صراحة انا مني جيت وشفتها، انا براسي تكون عندي السيارة ديالي ما غاديش نقدر نطلع هنا. الاخوان والاخوات، ال piste على شكل واد ماشي piste. جيت من 9 ديال الصباح لهاد ال village هذا، بقيت كنقلب على ال transport من 9 حتى 1 ديال النهار. عندي الوليدات الصغار مكرفصين، يعني الانسان جاي 1400 كيلومتر بخير وعلى خير، ما لقاش مشكل، ومني يجي لمسقط راسو لبلادو اللي هي جامعة حد المسيلة ما يلقاش ال transport اللي غيديه للدوار ديالو. علاش؟ لان الطريق ما كايناش. والمشكل ماشي هاد الجامعة هادي، يعني ماشي كلها ما عندهاش الطرقان، لا بالعكس، الدواور كاملين عندهم الطرقات، البيستات مزيانه، كلشي مزيان. ولكن هاد الدوار هذا بالضبط، الدوار كاف مالو بالضبط هذا كيعيش هاد المعاناة، كيعيش الناس السكان ديالو مكرفصين. انا راه سبق ليا جيت لهاد المسقط راسي اللي هو دوار كاف مالو، جيت وعاودت وعاودت وعاودت، ودائما كنتكرفص. جميع الدواوير عندهم transport موجود، في اي ساعة يمكن لك تمشي، في اي وقت يمكن لك تمشي. ولكن دوار كاف مالو اي واحد وقفتي عليه كتقول له ديني لدوار كاف مالو، كيقول لك اخي انا ما نقدرش نغامر، ما نقدرش نمشي بالسيارة ديالي لهذاك الدوار، او بالفعل ما يقدرش يمشي، لان واحد ال piste شنو نقول لك راه واد، ما واد صافي. هادشي اللي كاين. الاخوان والاخوات، هنا كيبقى الدور ديال من؟ الدور ديال هاد المسؤولين وهاد المنتخبين اللي صارين على هاد الجماعة. الله يهديهم، هادشي اللي غنقول لهم، الله يهديهم. الاخوان والاخوات، مني جيت انا هنا وسولت الناس، حاجة وحده اللي كيقولوها حسبنا الله ونعم الوكيل في هذوك المنتخبين وهذوك الناس. هذه هي الكلمة اللي كيقولوها. هاد ال piste هادي كيستافدوا منها ثلاثة ديال الدواور، اولا دوار كاف مالو، ثانيا دوار تيزرا، ثالثا دوار الطرحة. يعني هاد الناس هادو باقي كيستعملوا الدواب ديالهم، كيمشيو على البهايم والحمير، كيمشيو للسوق. علاش؟ لان المنتخبين ما قاموش بالدور ديالهم. ملي كتكون انتخابات. كيجيو ما شاء الله بواحد، يعني اش غادي نقول لكم، كيجيو بال complet ات ديالهم وبالبشاشه ديالهم والضحكه الصفراء، كيسلموا على الناس بالوجه. ان شاء الله غنقادو لكم الطرقات. وحضرت انا، سبق لي حضرت هنا في الانتخابات وشفتهم بحال كيتعاملوا مع الناس بالبشاشه والضحكه الصفراء. ان شاء الله الدوار غادي يتقدم وهاد ال piste غادي يتقدم. بصراحة تحياتي لكم. انا جيت في 2016 ودابا 2024، الدوار تقدم بزاف، تقدم اللور ب6 سنين. تحياتي لكم، مشكورين جدا. الاخوان المنتخبين والسيد الرئيس، الا كان عندكم مشكل في هذيك الجماعه، ما تحملوش المسؤولية لهاد الناس اللي عايشين في الدواوير هذه. المشكل ديالكم حلوا بيناتكم، ولكن عيب وعار بانه 3 كيلومتر ما قدرتوش تفرشوها، ديروا ليها توفنا. اخوان، قلت لكم انا حد هاد الدوار كاف مالو كيبعد على حد المسيله ب6 كيلومتر. هاد 6 كيلومتر، 3 كيلومتر منها عندها كودرون. علاش؟ هاد الكودرون هذا كيربط ما بين جماعة حد المسيلة وجماعة الربع الفوقي، كيتخطى، كيدوز من دوار العمريين. يعني 3 كيلومتر مخدومة، بقات لينا 3 كيلومتر اللي كتطلع دوار كاف مالو. هاد 3 كيلومتر ما قدروش يخدموها، ما قدروش يفرشوها، يديروا لها توفنا، جاتهم صعيبة. لا الاخوان، بطبيعة الحال ما جاتهمش صعيبة. ما عرف شنو هو المشكل مع الدوار هذا. دائما الدوار هذا اي حاجة ما كيستافدش منها. عندنا هنا التلاميذ ما كيستافدوش من ال transport، من النقل المدرسي. جميع الدواوير والجماعات عندهم النقل المدرسي اللي خول لهم سيدنا، اللي عطاهم كينقل التلاميذ باش يلتحقوا بالمدارس ديالهم ويسهل عليهم المأمورية. الدوار ديالنا، التلاميذ ديال الدوار ديالنا ما كيستافدوش. علاش؟ كيقولوا لهم ما عندكمش الطريق. الاخوان والاخوات، نتوما جاوبوني، واش الطريق حنا نمشيو نصاوبوها لهاد المنتخبين باش يولي ال transport يطلع عندنا باش يدي التلاميذ ديالنا؟ بطبيعة الحال ما يمكنش. انا غادي نتكلم على المعاناة ديال الوالد ديالي. عندي الوالد ديالي كيدير ال dialyse، عنده ثلاثة ديال الحصات في الاسبوع، كيمشي الاثنين وكيمشي الخميس وكيمشي السبت. الا بغى يمشي كيخصو 80 درهم ال transport باش يجيو لهاد الدوار هذا يغامروا معانا. كيطلبوا لينا 80 درهم باش يهبطونا من هاد الدوار هذا لل village ديال حد المسيله اللي كيبعد 6 كيلومتر على ال village فقط. 6 كيلومتر، الا بغيت تمشي ليها خصك تأدي 80 درهم. هاد الوالد ديالي عنده ثلاثة الحصات في الأسبوع مضروبة في جوج، ثلاثة في جوج يعني 6 aller-retour، 80 درهم من ال village و15 درهم باش يلتحق بالمستشفى بإقليم تازة و 160 ديال الطاكسي. الإخوان، يعني نتوما ديروا عملية حسابية، 80 درهم مضروبة في 6 و15 درهم مضروبة في 6 و160 مضروبة في 6. إخوان، اللهم إن هذا منكر. الناس اللي مصابين بالقصور الكلوي وعنده كيديروا ال dialyse، سيدنا نصره الله خص ليهم سيارة الإسعاف اللي كتنقلهم من المنازل ديالهم حتى للمستشفى باش يديروا الحصة ديال ال dialyse ديالهم وتولي ترجعهم للمنازل ديالهم. انا الوالد ديالي مشينا باش نخدموا له الوريقات باش يولي يمشي في الاسعاف، قالوا لينا نتوما ما عندكمش الطريق، مع الاسف الاسعاف ما تقدرش تطلع عندكم للدوار. اخوان الكرام، هنا علامة استفهام، واش حنا اللي خصنا نصاوبو الطريق باش تولي الاسعاف تجي لعندنا، باش الوالد ديالي يولي يمشي يدير ال dialyse ودير الاسعاف من الدوار حتى المستشفى؟ اللهم ان هذا منكر. يعني بلا ما نزيدو نتكلمو في نقاط اخرين، النساء الحوامل والمرضى وكذا وكذا، كيجي يعني المرض مفاجئ في الليل وكذا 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 وكذا. لهذا الاخوان، انا اليوم ما قدرتش نصبر وقررت باش ندير هذا الفيديو هذا، لانني جيت من الاقاليم الصحراوية حتى الاقليم تازا معزز مكرم. الحق انا وصلت هنا لل village ديالي اللي هو احد المسيله تبوربيت، فيه 6 كيلومتر اللي كتفصلني ما بين الجماعة ديال حد المسيلة والدوار ديالي اللي هو دوار كاف مالو. ما عندهوش ال piste، عندهم ال piste على شكل واد، transport ما كيمشيش ليها. من 9 الصباح وانا كنقلب على ال transport حتى ل1 ديال النهار، حتى شي واحد ما بغى يديني. علاش؟ ماشي بعيد ولا شي حاجة، كما شرحت لكم من قبل. لان الطريق ما مخدوماش وما كايناش، ما يقدروش يوصلوا ليها. واحد السيد كيعرفني، بقيت كنطلب فيه، غامر معاي وطلعني ب70 درهم، 6 كيلومتر ب70 درهم. يستاهل الاخوان، راه ماشي هو اللي غلى عليا، لا، انا هو طالع وانا كنتاسف له، لان راه طالع وسط واد. الا مشات لي غير pièce في السيارة ديالو، انا ما غاديش نعوضها، ما غاديش نخلصها، والله يحسن العون. ولكن هنا غادي نقولوا كما كيقولوا الناس ديال هاد الدواوير: حسبنا الله ونعم الوكيل. كيقول لك هاد الناس ما غاديش نسمحوا ليهم. الاخوان والاخوات، بغيتكم هاد الفيديو هذا ديروا له مشاركة وما تخليوهش عندكم. نتوما الا كان عندكم الطرقات وكان عندكم يعني المسالك وكلشي موفر لكم، تحياتي لكم وتحياتي للناس المسؤولين ديالكم، وهكا يكونوا رجال. ولكن الاخوان والاخوات، حنا راه مضرين والناس ديال الدوار مضره، عاونونا بال partage. حنا راه بغينا في هذه الجماعه، بغينا ضمير مهني اللي كيخدم المصلحة العامه، ما بغيناش الضمير اللي كيخدم المصلحة الخاصة ديالو. الاخوان والاخوات، وليت كنمشي لل village اللي تغيبت عليه المدة ديال السنين هذه، وكنسول ديال من هاد القهوه. كاين شي قهوة ما شاء الله عجبوني الصراحه، كنسول ديال من هاد القهوه، ديال فلان، ديال المنتخب الفلاني، هاد القهوة ديال من؟ ديال الرئيس الفلاني. وهاد القهوة هادي ديال من؟ ديال السي فلان. ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. حنا راه ما حسدناكمش، نبغيو لكم الخير ونبغيو لكم اكثر. ولكن الاخوان، الله يجازيكم بخير، جماعة حد المسيلة راه بغات الضمير اللي كيخدم المصلحة العامة. وجماعة حد المسيلة راه ما كتنحصرش فقط في ال village، في ال centre. جماعة حد المسيلة راه عندها ما شاء الله ما يقارب 60 دوار. اذا خصكم ديروا واحد الالتفاته وخصكم ديروا واحد الجوله. وفي طبيعة الحال نتوما هادشي ما خافيش عليكم، كتعرفوا الدواوير وكتعرفوا النقط السوداء فين كاينه وكتعرفوا المعاناة الناس فين كاينه. لهذا حنا كنطالبوا بالمجلس الاعلى للمحاسبة باش يدير نظره ويدير جولة ويدير مراقبة في هاد الجماعه. حنا راه مكرفسين، حنا راه محدفين، حنا مكرفسين، ولادنا تكرفسوا، حنا تكرفسنا. الاخوان الكرام، 3 كيلومتر ما قدروش يفرشوها، اللهم ان هذا منكر. الحمد لله، حنا ما عندنا المشكل حتى مع شي واحد، لا مع رئيس ولا مع منتخب ولا مع كذا. حنا فقط كنهضروا على الحقوق ديالنا، حنا كنهضروا على الحقوق ديالنا. حنا بغينا العيش الكريم. هاد المنطقة ما فيهاش الخدمه. الشباب هنا راه تبارك الله كاينين شباب كثرة ما خدامينش. اش كيديروا؟ كيخرجوا كيحرسوا داك شوية ديال الحرس وكيخرجوا وكيمشيو لمدن اخرى باش يخدموا، وفي الاعياد وفي المناسبات كيوليو عند والديهم هنا وكيساعدوا الوالدين ديالهم. هذه هي لقمة العيش وهذه هي سنة الحياة. حنا ما طلبناكم بوالو، ما قلنا لكمش خدمونا ولا دي عطيونا فرص الشغل. الحمد لله، شوف، حنا راه قادين براسنا، الحمد لله، ارض الله واسعه. ولكن عيب وعار باش تخليونا هنا، تخليونا مكرفسين. دابا فصل الصيف وتكرفسنا، ما قدرناش نوصلوا للدوار ديالنا، فما بالك فصل الشتاء؟ اش غادي نديرو؟ نتوما جاوبونا. القنطرة ما كايناش، ما دويناش عليها. الحمد لله كاين حلول، كاين مسالك اخرى نقدروا ندوزو منها، ولكن حتى في ال piste. الا كنت انا كنتكلم يعني باسلوب خاطئ ولا كنظلمكم، اجيو ويجيو الناس، يعني كما قلت لكم، يجي المجلس الاعلى للمحاسبة ويدير واحد النظرة في الدوار اللي كنتكلم عليه انا، ويشوفوا هاد الطريق هذه، يشوفوا الجودة ديالها، يشوفوها واش هي طريق، واش هي piste ولا واد. الاخوان الكرام، هاد ال piste هادي التراكتور صعيب عليه، ما يقدرش يمشي فيها. لهذا كنتمنى القادم يكون احسن، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يهديكم ديروا واحد النظرة وديروا واحد الالتفاته وحلوا المشكل ديال هاد الناس. هاد الناس راه كيتكرفصوا، هاد الناس راه داروا فيكم غير الثقة الصراحه، وقفوا معاكم. وانتم راكم ولاد البلاد، خصكم تكون عندكم واحد الغيرة على هاد البلاد كامله. شوف، حنا ما عندناش فرق ما بين دوار جبل الحمار ودوار العمريين وبني خلاد وكذا. الحمد لله، حنا كلشي خوت وحنا كاملين كنتاميو لهاد الجماعه. لهذا خص تكون عندكم غيره على هاد الجماعة وعلى هاد البلاد كاملة بصفة عامه، ماشي تخدم الدوار ديالك اللي كنتمي ليه والدوار هذا تخليه. لا لا، هذه ماشي عقلية صراحه. اخواني الكرام، كنتمناو الخير من هنا لقدام. الاخوان والاخوات المشاهدين الاعزاء والاوفياء ديال قناة ارام رشيد تزيين البناء، كنتمنى هذا الفيديو ما تخليوش عندكم، بارطاجيوه. تحياتي للجميع، وبصراحة غادي نخلي لكم الجودة ديال الطريق والصورة ديال الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.